مدينة مفقودة بيسكنها الجن ومحرمة على بني البشر، كل اللي قرب منها ضحك هستيري واختفى. مليانة بالثروات النفيسة وموجودة في دولة عربية، يقال إن نبي من أنبياء الله أمر الجن ببنائها، وبعد كده بقت منفى للعاصين والمتمردين منهم. مدينة النحاس ذكرها ابن الفقيه الهمذاني في كتاب البلدان، واعتبرها من عجائب الأندلس، ووصفها بأن محدش شاف زيها، وسماها مدينة البهت، والكلمة دي معناها الكذب، وكأنها مدينة خيالية ملهاش وجود. وتعتبر الرواية دي أقدم رواية، والرواية بتقول إن عبد الملك بن مروان وهو خامس الأمويين سمع عن مدينة النحاس وإن فيها كنوز عظيمة ومناظر ما شافتهاش عين قبل كده، فكتب لموسى بن النصير وهو قائد عسكري في عصر الدولة الأموية بيأمره إنه يروح للمدينة دي ويكتشفها. وبالفعل جهز موسى جيش مكون من 1000 جندي وفارس، وجهز أكل وشرب يكفي الجيش لمدة 4 شهور، وتحرك اتجاه المدينة. الرواية بتقول إنهم قعدوا في الطريق 43 يوم، ولكن في روايات تانية بتقول إن هم قضوا 2 سنين في الطريق. ولما وصل موسى للمدينة اتصدم باللي حصل، ودخل الرعب في قلوبهم، وقدروا يشوفوا المدينة دي قبل ما يوصلوا لأسوارها بكذا يوم. المدينة كانت ضخمة جدا ومساحتها مهولة، ليها أسوار عملاقة مفيش زيها في ارتفاعها ولا حجمها، وكأنها ما اتبنتش بإيد بشرية من شدة فخامتها. وصلوا المدينة بالليل وباتوا هناك ليلة مرعبة على حسب كلام الرواية. والصبح بعت موسى فارس يلف حوالين المدينة يشوف أي باب يقدروا يدخلوا منه المدينة. الفارس غاب يومين، وفي روايات بتقول 6 أيام ورجع في اليوم السابع، لكن الصدمة إنها ملهاش باب، وكان الحل إنهم يطلعوا من فوق أسوارها. فأمر موسى بجمع أمتعة الفرسان ورصها كلها فوق بعضها، وبرضه ما كفتش، فعمل سلم ضخم ووصله بالحبال عشان حد يطلع يشوف إيه موجود جوه المدينة دي. وهنا بدأت الصدمات. بدأ موسى بن النصير يقول للجنود مين يطلع ويشوف المدينة ويقول لي أخبارها، واللي هيطلع السلم ده هيكون ليه مكافأة مالية كبيرة. وهنا طلع واحد من الجنود، لكن أول ما طلع ضحك هستيري وجنوني ورمى نفسه جوه المدينة. ولما موسى نده عليه علشان يسأله شاف إيه ما ردش واختفى. ولكن موسى ما استسلمش ونادى في الجيش تاني مين يطلع ويكون ليه نفس المكافأة المالية. فطلع واحد تاني، ولكن النتيجة برضو كانت هي. قعد يضحك بشكل جنوني، وبعدين رمى نفسه جوه المدينة واختفى. وعلى حسب الرواية إن موسى حاول 3 مرات وكانت نفس النتيجة، وبعد كده امتنع الجنود عن المحاولة ورجعوا من غير ما يكتشفوا المدينة. وزي ما قلنا كده دي كانت أقدم رواية، لكن في روايات تانية ذكرت مواقف مريبة وتفاصيل مرعبة لرحلة موسى بن النصير، زي رواية أبو حامد الأندلسي الغرناطي في كتاب تحفة الألباب. قال إن بعد المحاولات الفاشلة لموسى بدأ يحفر تحت الأرض لحد ما وصل للمياه الجوفية، وده كان سبب فشل محاولته إنه يقدر يعمل خندق علشان يقدر يوصل للمدينة من تحت الأرض، لكن المحاولة فشلت بسبب المياه الجوفية الموجودة في المكان ده. فاتجه موسى بعد كده لصعود الأسوار زي ما قلنا قبل كده. ولكن أضاف أبو حامد الأندلسي في روايته إن الجندي لما كان بيرمي نفسه جوه المدينة كان بيتصاعد من المدينة أصوات عالية جدا وصراخ عالي جدا بيفضل 3 أيام بلياليها. وبحسب الرواية ما كانوش 3 محاولات بس، كان في محاولة رابعة، وفي المرة دي ربطوا الجندي بحبل حوالين بطنه علشان لو رمى نفسه جوه المدينة يقدروا يشدوا الحبل ويطلعوه. ولكن نهايته كانت مأساوية أكتر، لما طلع على السور برضه رمى نفسه جوه المدينة فشدوا الحبل علشان يطلعوه، فاتقسم جسمه النصين، النص السفلي طلع مع الحبل والنص التاني العلوي فضل في المدينة. وفي رواية تانية بتقول إن موسى مرجعش مدينة القيروان بعد فشل محاولاته، لكن راح لبحيرة جنب مدينة النحاس، سمعوا إنها مليانة بالكنوز، وفي البحيرة دي بدأت مغامرة جديدة. ويقال إنهم شافوا هناك راجل في البحيرة دي، ولما موسى سأله أنت مين؟ قال له إنه من الجن، وإنه حبسوا سليمان بن داود في البحيرة وبعدين اختفى. وبعدها نزل رجال موسى في البحيرة دي
فلقوا تحت المية قطع نحاس مختومة بالرصاص، ولما فتحوها خرج منها جن على فرس ومعاه الرمح بتاعه، وطار في الهواء وهو بيقول: يا نبي الله لا أعود. ولما تكرر الأمر ده رمى موسى قطع النحاس في المية تاني، لأن موسى أدرك أن النبي المقصود هو سيدنا سليمان عليه السلام، وأن دول جن متمردين على أوامره، عشان كده حبسهم. موسى بن النصير ما كانش عايز يحرر قوم من الجن، سيدنا سليمان هو اللي حابسهم بسبب تمردهم. وفي رواية تانية بتقول إن موسى قبل ما يوصل للبحيرة دي وقف عند لوحة، اللوحة دي كان عليها راجل وفي إيده لوح من النحاس مكتوب عليها: ليس ورائي مذهب، فارجعوا ولا تدخلوا هذه الأرض فتهلكوا. على الرغم من إن الأرض دي كانت جميلة جدا ومليانة بالأشجار والمياه وما فيهاش أي حاجة تدل إن فيها هلاك، وعلى الرغم من التحذير اللي كان على اللوحة دخل مجموعة من الجنود الأرض، ولكن اللي حصل لهم كان مأساوي جدا. على حسب الرواية إن سقط عليهم من بين الأشجار نمل عملاق كالسباع، قطعوا الجنود وخيولهم اللي رجليهم داست على الأرض، وبعدها اتوجهت ناحية الجنود اللي كانوا واقفين على حدود الأرض عند اللوحة. وعلى الرغم من ان كل الروايات اللي ذكرت مدينة النحاس اتفقت ان موسى بن النصير ما قدرش يدخل المدينة، باختلاف طبعا بعض التفاصيل، لكن في رواية واحدة صادمة قالت انه قدر يدخل المدينة. الرواية الغريبة دي بتقول ان موسى لما وصل لقى 25 باب، ولكن ما قدروش يفتحوا ولا باب منهم، وبعض الرجال اتسلقوا السور ولكن وقعوا كلهم جوه المدينة. في منهم اللي ضحك هستيري قبل ما يقع، وفي منهم اللي كان بيسقف وكأنهم شايفين حاجة من عالم الخيال. وبعد محاولات كتيرة فاشلة نجح واحد منهم انه يقعد ساكت على السور ويقاوم اللي شافه من غير ما يتكلم لمدة ساعة، وبعدين بشر موسى انه هيقدر يفتح باب من الابواب. هو يا ترى الراجل ده شاف ايه؟ بحسب الرواية انه شاف 10 نساء فاتنات، وكل واحدة فيهم كانت بتنده عليه علشان ينزل جوه المدينة، ولكن هو قاومهم وقرأ أسماء الله الحسنى فاختفوا النساء كلهم. وبحسب الرواية فضل ماشي على السور لحد ما لقى برج مراقبة وعنده تمثال من النحاس لفارس على حصانه ومكتوب عليه: إذا أردت فتح باب مدينة النحاس افرك يديك. ففرك إيده وفتح الباب ودخل موسى للمدينة، وانقسم جيشه لقسمين، قسم دخل معاه وقسم فضل بره المدينة. يا ترى شافوا ايه بقى جوه المدينة؟ شافوا في شوارع المدينة جثث، بس أصحابها كأنهم نايمين مش ميتين. وفضل ماشي لحد ما لقى قصر كبير ملوش مثيل في الفخامة، فدخلوه لقوه مليان بالكنوز، والجنود خدوا من الكنوز دي لحد ما وصلوا لأوضة كبيرة فدخلوها. لقوا في الأوضة دي سيدة لابسة ملابس من حرير جميلة جدا نايمة على سرير كبير، وجنبها تمثالين ماسكين سيفين من نحاس. للوهلة الأولى افتكروها عايشة لأن عينها كانت مفتوحة، لكن بعد كده اكتشفوا إن حد خلع عينها وهي عايشة ورجع لزقها على وشها تاني وهي ميتة، عشان كده عينيها كانت مفتوحة. وفوق سريرها ده كان فيه لوحة مكتوب عليها حاجة غريبة جدا، مكتوب عليها: خذ ما شئت من المجوهرات ولكن لا تأخذ المجوهرات التي أرتديها أنا. وكشفت اللوحة إن السيدة دي هي ملكة المدينة، ورثتها عن أبوها اللي اتجبر في الأرض، وكان على رأسها تاج جميل جدا. فحاول واحد من اللي دخلوا الأوضة مع موسى إنه ياخد التاج ده وياخد كمان المجوهرات اللي هي كانت لابساها، وتجاهل التحذير. ويا ريته ما كان عمل كده. أول ما خد التاج اتحرك التمثالين اللي كانوا جنبها وضربوا عنق الرجل وقطعوا راسه ورجعوا تاني لمكانهم. وهنا خرج موسى مع جنوده من المدينة وتوجه ناحية جبل ضخم جدا، ولقى فيه قوم بشرتهم سمراء. اعتقد في الأول إنهم من الجن، ولكن بعد كده اكتشف إنهم بشر وإنهم أبناء حام بن نوح، ده بحسب كلام الرواية. واتكلم موسى مع مالكهم وعرف منه إنهم بيعبدوا ربنا سبحانه وتعالى، فاستغرب موسى إن مفيش نبي نزل في المكان ده وهم بيعبدوا ربنا سبحانه وتعالى. فالملك قال له إن جنب الجبل ده في بحيرة بيخرج منها نور عظيم بيعلمهم إزاي يعبدوا ربنا سبحانه وتعالى. وعرف الملك إن موسى عايز ياخد مجموعة من القماقم النحاسية اللي موجودة داخل البحيرة وأخدها لأمير المؤمنين في الوقت ده.
فأمر الملك شعبه إنه ينزلوا للبحيرة دي ويستخرجوا منها القماقم اللي اتقال إن النبي سليمان عليه السلام حبس فيها الجن العاصي. طيب بعد ما قلنا بقى الروايات اللي اتكلمت عن مدينة النحاس، يا ترى فين هي مدينة النحاس؟ الحقيقة إننا ما نعرفش مكان محدد ليها، لكن يقال إنها ممكن تكون في المغرب أو في مكان في إفريقيا، لكن لحد دلوقتي مفيش أي أثر ليها يدلنا فين مكانها بالظبط، وكل اللي عرفناه عنها هو اللي اتكتب في الروايات. يا ترى بقى مين اللي بنى مدينة النحاس؟ في روايتين، الأولى بتقول إن ذي القرنين بنى مدينة النحاس في الأندلس بالقرب من المحيط الأطلنطي، وحط فيها كل الكنوز اللي امتلكها وطلسمها، يعني سحرها علشان تهلك أي حد يقرب منها ومحدش يقدر يدخلها ويستولى على الكنوز. أما الرواية التانية بتقول إن الجن هو اللي بنى مدينة النحاس بأمر من سيدنا سليمان عليه السلام، وإنه بعد كده حولها لسجن للجن العاصي. لكن الحقيقة فين؟ الله أعلم. وطبعا كل المصادر اللي بتتكلم عن مدينة النحاس بترجع للعصر الأموي، ومفيش مؤرخين أو كتب اتكلمت عنها غير في العصر الأموي. انتوا بقى ايه رأيكم؟ هل فعلا الروايات دي صحيحة ولا لأ؟ وفعلا في مدينة اسمها مدينة النحاس ولا دي روايات خيالية؟ ويا ترى مين اللي بناها، الجن ولا البشر؟ شاركوني برأيكم.